يابا السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ نبدأ وياكم الحلقة بالصلاة على محمد وآل محمد. اليوم فيديو جديد من محميتي المتواضعة. لايك واشتراك، دعموا القناة. يلا تعالوا نشوف، شوفوا. اللهم صل على محمد وآل محمد. نفتح أول باب، هذا الباب مسوي ترك عن المحمية، هذا ترك للمحمية عن الطير، ما طير ما يطلع. هاي زرعات أمي، طبعا حديقتنا المتواضعة. هذا الباب مالت المحمية، هذا قفل عم شني، خاف واحد يحاول يسرقني. سنقر لا تسرق. هذا سرقي، يا الله. هذا سرقي ثاني جوا. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي كاميرات معلقة هنا، شوف بيها طيور. هاي الطيور مثل ما جاي يشوفون. أكثر شي عندي فناج الزيبرا وحمام ملكي. شنو تنصحوني أجيبه؟ علقوا، شاركوا. انت شنو عندك هنا؟ وشي ماكو بس فوق ريال. هنا شكو ظلمة، خل اشغل فلاش ونشوف. هنا طبعا عندنا ثلاث بيضات مثل ما جاي يشوفون. شنو عندنا هنا؟ صلوات على محمد وآل محمد. عندنا بيضتين. شنو عندنا؟ هذا العش ما منظف والله. شنو عندنا هنا؟ عندنا هم بيض. هنا هم عندنا بيضات بس ما جاي يبينن. وين راح البيضات؟ طيرت جوا. هنا البيضات جوا صارت ما يبينن. لكن طبعا هذا هم بي بيض، هذا الافراخ. شوفوا هذا الافراخ البيض ما يبين منه. هذا الافراخ. صلوات على محمد وآل محمد. سد الباب. هنا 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 اكو بيض. هذا فريخ. هاي كاميرا، حاط كاميرات، شات كاميرات حتى اشوف يا باقي الفرحة من عندي. شقد هاي الزعاطيط هنا ملتمة. خلينا نشوف هاي الزعاطيط وياكم. هذا زعطوط جوا، هذا زعطوط، هذا زعطوط. ما حد هنا يا أهل الدار؟ صلوات على محمد وآل محمد. هذا بدأ يطلع ريشن. شوفكم عدل. 4 أفراخ. تصوير بدون قطع. خلنا نراويكم هاي الزعاطيط اللي هنا. هذا الزعاطيط سوبر جامبو. صلوات على محمد وآل محمد. خلينا نشوف هنا هاي الملكية نايمة. شوفوها طارت. هاي بيضاتها، هاي بيضاتها. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اجني غير الزيبرا فينش او الفنجس بالعراق احنا نسميه.